بسم الله. السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ حنا راه عندنا شويه د البرد. كي دايرين؟ وكنرحب بالاخوان والاخوات المصريين ونشكركم بزاف مرحبا بكم عندي في بيتي. شكرا جزيلا، ونتمنى كل واحد وكل بنت وكل ولد اللي دخل القناه ديالي كنشكرو وكنتمنى ليه الصحه الجيده ان شاء الله، وكنتمنى ليه الصحه والراحه في بيته مع وليداته بخير وعلى خير. انا اليوم جيتكم البنات تاني غادا نشونجي لكم واحد الساندويتشات، غادا نديرهم لكم رائعين وخفاف، اكله ديال لو هذه اللي بغى يديرها يعني خفيفه وزوينه وميم في الميدي اللي بغى يديرها ويكومبانيها مع شي حاجه اخرى. مي مو جو بريفيري بور لو سوار ان روبا ديليسيو مع الفرomاج. وتابعوني في المقادير البنات. وراه شفتوا هاد القبطه ديال المعدنوس راها غنيه على التعريف. المعدنوس خضر كيتكل بحال هكا. بنياتي وليداتي تابعوني في الوصفه. هانتوما دابا هاد الربطه ديال المعدنوس مغسوله وغساله، انا غادا نقطعها وغادا نرجع معكم. والبصله، هاد البصله راها غنيه هي على التعريف، راه خالتكم كتعطيكم وصفات صحيين ورائعين وزوينين. هاد البصله الحمراء غنيه على التعريف وزوينه بزاف، وكيهضروا عليها الدكاتره بزاف، وفعلا صحيه لبزاف الامراض. عندي شويه د الملح، عندي بيضه. هذه دابا هذا غادي يكون هو، غادا نكمل لكم هكا باش ما نميلونجيش لكم لي شوز. دابا هذا الفاخس، هذا باش غادا نعمر هاد لي كالات اللي غندير لكم واحد لي كالات واعرين وزوينين وخفاف. تابعوني يا البنات. الوصفه غادي يكون فيها المعدنوس، وغادي يكون فيها البصله، وغادي يكون فيها الزيتون، نسيت ما حطيتو الكحل، وكاين هاد الفرماج. شوفوا البنات هاد الفرماج راه كاين، حنا عندنا كيتباع عندنا هنا في لي ماغازا ديال ترك. تقدروا البنات وقيله في المغرب تاني، يعني الفرماج كاين بارتو، ميم في مصر، في اي دوله الدول ديالنا تبارك الله عليهم عندنا موجود. هاد الشيء كله كاين. هذا اللي غادي يكون في لافارس. زيدوا عليهم الزيتون وزيدوا عليهم الكبار، ما حطيتهمش نسيت الكبار والزيتون. هنا عندي الكبار راه غني على التعريف، والبنات اللي باغات يولدوا كنقول لكم كولوا الكبار، راه زوين بزاف. ودابا نوريه لكم دابا حقاش نسيناه ما حطيناه. دابا العجينه اشنو غندير؟ غادا ندير بيضه، شويه د الملح، عندي هنا الخميره المعجونه العاديه، ودرت فيها معلق ديال السكر المارون ديال كان، وعندي هنا واحد 2 معالق ديال الزيت والمعادي. انا دابا غادا هذا عندي تقريبا كيلو، عبرت شي كيلو دابا غربلتو، قولوا كيلو، 1-2 كيسان ديال العنبه زيدوهم فوق الكيلو. دابا غادا نعجنو المعادي دافي، غادا نعجن هادشي كله نرونو نخلطو ندوزو انا في لا ماشين يتعجن ليا، ونخليه غادي يخمر، وغنقطع هادشي وغادا نرجع معكم. وتابعوني يا البنات، تابعوني يا البنات. انا دابا هذاك لي كالات كنقلي فيهم، هانتوما شوفوا كيفاش. ملي غادا نكملهم في القلي ديالهم، ملي غادي تحطوهم راه خليناهم غرستهم تخمروا، وملي خمروا انا دابا جيت كنقلي فيهم. خصكم ديروا واحد المغرف بحال هادي وتبداو تهزوا في الزيت وتخويو عليهم باش يتخواو من الوسط ويجيو مزيانين. الساعه اللي غادا نكملهم وملي نبغي نعمرهم البنات غادا نرجع معكم. راه كيجيو واحد الكالات ما نقولش لكم رائعين بزاف. وتابعونا البنات، شوفوا كيفاش. ودابا ما تخافوش منهم، راه ملي كنحطوهم ومعاهم خامرين راهم ما كيهزوش بزاف الزيت، راه ملي كنخرجهم ناشفين من داخل، ما كيعمروش بالزيت ولا شي حاجه. وتابعوني يا البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جيت بهاد لي كالات ديالي، ها هما طابو. دابا اش غادا نقول لكم؟ دابا هنا خلطت الفرomاج والمعدنوس. دابا هنا غادا نزيد شويه د البصله، هذيك البصله راكم عارفين هي البنات راه شحال واعره وصحيه وزوينه. هادي ديروا بهم هاد لي ساندويتش كيجيو خطار وزوينين. دابا شنو غادا ندير؟ الكبار ما بغيتش نخلطو، ها هو الكبار اللي عاودت لكم عليه غنديرو ابار باسكو يانا كاين اللي يبغي ويانا اللي ما يبغيش. والهريسه دابا تابعوني كيفاش غادا ندير. انا درت هنا شويه د الهريسه
غادا ناخد شويه د الكبار نديرو بحال هكا، وهادو نزيد نعمر بالمعدنوس. هاد الوصفه واعره البنات وزوينه صحيه، وغادي الاولاد بحال دابا الوليدات ياكلوا البصيله وياكلوا هاد المعدنوس صحي وزوينه هاد الوصفه. وتقدروا تشريو نتوما داك الفخوماج وداك الشيء راه كاين موجود بارتو. هاد الفرماج بغيت نقول لكم البنات على هاد الخبزات راه ما فيهم لا زيت لا حتى شي حاجه، راه ملي كيطيبوا كيبقاو ناشفين وزوينين، كيجيو زوينين بزاف. غندير معكم شويه د الزيتون هنا، شويه د الكبار، ودرت الهريسه، ونزيد واحد المعالق ديال هذا. تابعوني البنات حتى نسالي هاد الوصفه. شوفوا كيفاش كتجي من داخل، راه ما فيها لا زيت لا غيان ديتوها داخل ناشف وزوين من داكشي. الهريسه نتوما لا كانوا ولادكم يبغيو الهريسه ديروا بزاف، لا ما كانش ما تكثروش الهريسه. ديروا شويه الكبار، شويه الزيتون. مشاهدينا حنا رجعنا معاكم ملي عمرنا هاد لي غاليط ديالنا. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم ولا لرضاكم. جربوهم بحال هكا، لا بغيتو تخرجوا ولا العشاء ولا تبدلوا بهم شويه، كيجيو زوينين رائعين. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم. اللي عجبو خليو لينا لايك وبارطاجيو الفيديو كومونتير، وشكرا بزاف. واللي ما مشتركش في القناه يشترك، وان شاء الله الى فيديو قادم ووصفه قادمه.